قناة مساء الخير، سرمد وياكم. السلام عليكم. عليكم السلام. ازيك عزيزي؟ اهلا وسهلا. بلا زحمه، عندي استفسار. اي، تفضل. عندي جهازي 1100. اي نعم. يتصل بي. اي نعم. اذا واحد اتصل بي تطلع سيارة بالجهاز لي جوا، وين الاختيار؟ سيارة؟ يجي علامة صغيرة السيارة. اي. ادوس okay، ما الخط مفتوح بس ما اسمع يحكي وياي. سيارة؟ ايه. من الجهاز تطلع سيارة؟ اي، بالجهاز هيك السيارة صغيرة، هيك علامة. على شكل سيارة؟ اي، على شكل سيارة. من يخابروك تطلع على شكل سيارة. اي، ومرات اي. ومرات لا، بدون ما يخابروني تطلع، بس ما لا احصل ولا يحصل. اي نعم اخي العزيز، خاف هذا بده يخابرك هو قاعد بالسيارة. لا عزيزي. ها؟ لا، شو قاعد بالسيارة. شو ذكرني رقمك اخي العزيز؟ ايه. نعم. يا؟ اي، اعطيني رقمه، ايه. فادي. اي نعم. 7902 المفتاح. 02. ايه. ايه. 543. نعم. 703. 703. نعم. يلا، ممكن تطلع على الخط؟ وياك. زين، شنو نوع السيارة تطلع؟ نعم؟ علامة صغيرة. اي، شنو السيارة يعني علامة، يعني شكلها؟ شلون شو اقول لك، شلون الواز، شلون هذا؟ شنو؟ مثل الواز. مثل الواز؟ اي، لاند كروزر. واز، اي، غير تقول واز. okay، ابقى على الخط، ابقى على الخط. اي نعم اخي العزيز. تمام؟ انت اليوم كنت تخابر، اليوم دي مخابر بيه ولا مو مخابر؟ خابرت اليوم دي؟ ها؟ خابرت بيه؟ ايه. okay، خابرت. شو كنت خابر؟ الصبح. هم طلعت لك سيارة؟ لا، ماكو. ما طلعت سيارة. لا. ايه، الصبح الساعة بيش؟ ها؟ قاعد تشتغل؟ لا. لا، قاعد تصدق بيش؟ كثير، الساعة بيش الصبح؟ 9:30. شو، قاعد ولا واقف؟ لا، واقف. اخي العزيز، لا، انت ما اتصل في 9:30، اتصل 8:08 اخي العزيز. اخي العزيز. الو، وياك. اي، متصل ب8:08. اي، مو هذا صاحبي بصفة هسه قاعد. نعم. اقول لك صاحبه اي. بصفة قاعد، هو قاعد يرد لي البيت. طلع لك سيارة مو؟ نعم اخي العزيز، هاي اخي العزيز، اكو عندك حل من الاثنين. ايه. لو انت تصعد بالسيارة وتخابر هسه تروح. زين؟ لو اللي خابر يقول له لا تخابرني بعد من السيارة، okay؟ واذا خابرت مرة ثانية اقطع خطك. زين؟ هذا مو نصبة عندك. الثاني. والله اقطع خطك. عراقنا، مساء الخير، سرمد وياكم. مساء النور. اهلا وسهلا. الو. ليش ما تحكين؟ ما راح اقطع عليك الخط. الو.